بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.